وصحبه أجمعين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم أيها الإخوة لما فيه الخير والنفع والفائدة. أحب أن أبشر ببشارة قبل أن أبدأ كلمتي هذه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهلها. خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوما من الأيام على حلقة في المسجد، بعض أصحابه جالسين في المسجد، فقال عليه الصلاة والسلام: ما أجلسكم في مجلسكم هذا في وقت غير وقت الصلاة؟ لماذا أنتم جالسون؟ قالوا: يا رسول الله، جلسنا نذكر الله ونحمده على ما من به علينا من الإسلام وهدانا إليه. كنا جالسين نذكر الله سبحانه وتعالى. فقال عليه الصلاة والسلام: الله ما أجلسكم إلا ذاك. يستحلفهم، يعني والله العظيم أنتم ما جلستم إلا عشان هذا. قالوا: والله ما جلسنا إلا لذلك. قال عليه الصلاة والسلام: أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم، ولكن جبريل أخبرني أن الله يباهي بكم الملائكة. فهذه المجالس يا إخوة التي يذكر فيها الله في بيت الله سبحانه وتعالى هي أعظم المجالس، وأهلها لهم أعظم الجوائز عند الله في الدنيا والآخرة. يا إخوة، من العبادات العظيمة التي تدل على سعة رحمة الله جل وعلا عبادة ذكر الله سبحانه وتعالى، حتى يقول أهل العلم أن ذكر الله هو أعظم العبادات عند الله وأسهلها على الناس. الذكر تسبيح سبحان الله واستغفر الله ولا إله، هذه العبادة يقولون هي أعظم العبادات عند الله، بل إنه جل وعلا ما شرع العبادات إلا من أجل أن يذكر هو سبحانه وتعالى، وهي في الوقت نفسه أسهل عبادة على كل مخلوق مسلم. ولذلك الله سبحانه وتعالى إذا شرع عبادة يشرعها سبحانه وتعالى مقرونة بالتخفيف وعدم التكليف في كل العبادات، لكن لما جاء إلى عبادة الذكر أمر بالإكثار منها. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا، وقال جل وعلا: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وقال لزكريا: واذكر ربك كثيرا. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا. يعني حتى في الجهاد لما تواجه عدوك اثبتوا واذكروا الله كثيرا. والنبي عليه الصلاة والسلام يثبت في الحديث أن ذكر الله أفضل من إنفاق الذهب والورق وأفضل من الجهاد، وهذا يدل على أن هذه العبادة من أعظم العبادات عند الله جل وعلا. أنا أريد يا أخوة أن أذكر 3 فضائل فقط من فضائل ذكر الله جل وعلا، ولا هي كثيرة جدا ذكرها أهل العلم. ابن القيم رحمه الله أوصلها إلى 100 فائدة، 100 فائدة في فضل ذكر الله سبحانه وتعالى. الفضل الأول أن ذكر الله جل وعلا من أعظم أسباب التوفيق والتسديد في الدنيا الذي يحتاجه الناس اليوم. الواحد يبغى يكون محفوظ من الله، يبغى أموره ميسرة، يبغى وين ما يتوجه إلا يجد مخرجا، يبغى الحفظ والتسديد. هذا من أين يأتي؟ قال صلى الله عليه وسلم جل وعلا: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني وتحركت بي شفتاه. معه معية الحفظ والتسديد والقرب. يحفظك الله سبحانه وتعالى، يحفظك في نفسك، يحفظك في دينك، يحفظ أولادك، يحفظ بناتك من الضياع والانفلات وغيرها، يحفظ مالك، يحفظ بيتك، يحفظ كل ما تملكه، كل ما تظن أنه غالي وثمين عندك يحفظه الله جل وعلا. هذه هي معية الله جل وعلا للعبد الذاكر. فنقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله في الليل والنهار حتى يكون الله معنا في حفظه وتسديده وتيسيره لأمورنا. الفضل الثاني من فضائل الذكر يا إخوة أن الله جل وعلا أثبت أن به تطمئن القلوب. الآية التي تعرفونها وتحفظونها: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. اليوم منهم منا اللي هو محتاج طمأنينة القلب،
منو منا مو محتاج الوناسة؟ اليوم يا إخوة الناس يتقاتلون على الوناسة، يبذلون أموالهم من أجل الوناسة والطمأنينة والسعادة، يغيرون من دولة إلى دولة يسافرون عشان سعة الصدر، ونبي نغير جو ونبي نستانس. يا ناس، السعادة والطمأنينة والانشراح والهدوء والأمن والسلام الداخلي في ذكر الله جل وعلا، في التسبيح والتهليل والتحميد والتكبير والاستغفار والصلاة على النبي والحوصلة. هذه تغمرك غمرا في السعادة والأمن والطمأنينة. الفضل الثالث وبه أختم أن هذا الذكر على سهولته من أعظم ما يثقل ميزانك يوم القيامة. حنا نعرف يا إخوة أن المسلم إذا جاء يوم القيامة إنما هي حسنات وسيئات، إنما هو ميزان وميزان، فمن ثقلت موازينه ومن خفت موازينه. طيب يا جماعة أعطونا شيء يثقل موازيننا وحنا مرتاحين، نبغى شيء يثقل موازيننا يستطيعه الشايب والعجوز والموظف والفارغ والعامل والصغير والبنت في بيتها والمرأة في مطبخها. نبغى نثقل موازيننا وحنا مرتاحين. ذكر الله. قال عليه الصلاة والسلام لأصحابه يوما: أيكم يستطيع أن يعمل عملا مثل أحد؟ جبل أحد المعروف الكبير الضخم الذي رأيتموه في المدينة، جبل عظيم من أكبر الجبال. قال: أيكم يستطيع أن يعمل عملا مثل أحد؟ قالوا: ومن يستطيع يا رسول الله؟ مثل أحد في يوم واحد، في 20 ساعة أو أقل. ومن يستطيع؟ قال: كلكم يستطيع، كلكم يستطيع. قالوا: وما هو؟ قال: سبحان الله أعظم من أحد، الحمد لله أعظم من أحد، الله أكبر أعظم من أحد، لا إله إلا الله أعظم من أحد. وقال في الحديث الآخر: كلمتان خفيفتان على اللسان، إيش؟ يا جمال هذه الكلمة، ثقيلتان في الميزان. ما هما؟ سبحان الله والحمد سبحان الله. يعني تثقل موازينك يوم القيامة وأنت تسوق سيارتك، وأنت جالس في مكتبك، وأنت على فراشك، وأنت رايح في السوق، بالبيت، بالمسجد، في أي مكان، موازين تثقل هناك، يثقل ميزانك. وقال صلى الله عليه وسلم: والحمد لله تملأ الميزان، تملأ الميزان. فهذا من فضائل الذكر يا إخوة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا وإياكم على إطلاق ألسنتنا بذكره سبحانه وتعالى تعظيما وتحميدا وتهليلا وتكبيرا، وأن يجعلنا من الذاكرين. فقد كان النبي عليه الصلاة والسلام يسأل ربه هذه الأمنية العظيمة: اللهم أعني على ذكرك، اللهم اجعلني لك شكارا لك ذكارا، صيغة مبالغة يعني من كثرة الذكر. فأسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، وأن يميتنا وهو راض عنا سبحانه وتعالى. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.